السلام البنات، مرحبا بكم في لاشين ديالي ومرحبا باي واحد يلاه التحق بلاشين ديالي. اليوم جيت نصوب معكم شباكيه فاسيه 100% مقادير جد سهله وسريعه في نفس الوقت وكتجي رائعه. تبعوا معايا. هنايا عندنا 2 كيلو ديال الفورس من نوع ممتاز كنغربلوه مزيان. عندنا هنايا زلافه ديال اللوز محمر مسلوق ومحمر ومطحون. عندنا زلافه ديال الزنجلان محمر ومطحون. عندنا هنايا معلقه ونص كبيره ديال النافع، معلقه ونص ديال حبه حلاوه، معلقه كبيره ديال القرفه. عندنا معلقه كبيره مع عمراج ديال مسكه حره مطحونه مع سميده. عندنا هنايا معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه كبيره مع عمراج ديال الخرقوم بلدي، واللي عنده زعفران شعره يدير زعفران شعره. عندي هنايا معلقه صغيره ديال الخميره. عندنا كاس ديال الماء زهر. وهنايا حنا الشباكيه فاسيه كنزيدوها الحليب، كاس الحليب دافي باش كتبان الشباكيه فاسيه. وعندنا 2 معالق ديال الخل. نبداو في الطريقه ديال العجن ديالها. نكبو زلافه ديال اللوز اللي عندنا مطحون، نكبو زلافه ديال الزنجلان، نديرو معلقه ونص ديال النافع، وعندنا هنايا معلقه ونص ديال حبه حلاوه راه ديجا عندنا مطحونين. عندنا هنايا معلقه كبيره ديال القرفه، هادو كاملين خصهم يكونوا مغربلين مزيان. عندنا معلقه ديال مسكه حره مطحونه مع شويه ديال سنيده. عندنا هنايا شويه ديال الخميره بلديه، شويه خميره معجونه. نديرو هنايا قفاصه ديال الملحه، غنزيدو هنايا المعلقه ديال الخرقوم، وغادي نخلطو هادو كاملين وعاد نزيدو السوائل. هانتوما انا خلطت النواشف كاملين مزيان. غنزيدو الزبده، وغادي ندخلو الزبده في الطحين مزيان. الحليب يكون دافي. نزيدو هنايا 2 معالق كبار ديال الخل، كنزيدو كاس ديال الماء زهر، وكنبداو نعجنو وبالزهر. كنبقاو نجمعوا العجينه ديالنا حتى كتكون، ما خصهاش تكون قاصحه بزاف، ما خصهاش تكون جاريه. قولوا للغي تاملتي جود بوصلك على العشيق يم الغيت. قولوا للغي تاملتي كما كتشوفوا ما كتجيش جاريه وما كتجيش قاصحه بزاف، كتجي جامعه على راسها. غنخليوها واحد 10 دقائق ترتاح وعاد نرجعوا نكملوا الشباك ديالها. يا حمام
دابا حنا كورناها وخليناها درناها في بلاستيكه. ضروري خصكم ديروها في بلاستيكه باش ما تنشفكمش. غادي نهزوها هكا. غنبداو باول كره درناها، نديروها هكايا على شكل طوبي. هادي بلاستيكه باش ما تنشفناش. حنا اي طرف خدمنا به ما نخدموش به، نديروه في بلاستيكه باش ما تنشفش. نطلقوها نشعبها. هكايا غنخليوها هكايا ترتاح ونديرو نعاودو نستمروا غير في الكره اللي غادي نخدموا فيها في الاول. كنديروا لها هكا البنات باش تجينا مجعبه من الداخل. نجيبو داك الاولى اللي صوبنا نطلقوها واحد شويه تلك. نجيبو الماكينه ديال الشبكيه هنا البنات انا حاولت ندير العرض البطيء ديال الطريقه باش اللي ما فهمتش بالفيديو يعني بالزربه تفهم هكا بشويه. نتوما كما كتشوفوا كنديروا خمسة الشرطات وكنديروا جوج على جوج، والواحد اللي كيبغي كنجمعوا له الرويز ديالو وكنقلبوا على القتلاوينه اللي عندنا. المهم كنتمنى تكون هذه الطريقه سهله ونتمنى كلشي يعرف يديرها. هانتوما كما تشوفوا كنلاقيو الراس مع الراس ديال العجينه اللي كتبقى لنا بوحديتها، ديال الصبيع اللي كيبقى لنا بوحديتو، وكنحلوها من التحت من اللوينه وكنجمعوها من القنيتات. البنات اللي جاتكم في القنت فيها العجينه بزاف يمكن لكم تنقصوها باش ما تجيش معجنه، وهكا كنبقاو نفتحوها بيدينا غير بشويه وكتكون هكا تشبكات معنا. كنتمنى تعجبكم هاد الطريقه حيت سهله بزاف، خصها ديوها المره الاولى المره الثانيه كتطلق لكم يديكم فيها. هذه اسهل طريقه. ونكملوا معايا. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الجراره، عندي بزاف اللي مخارج المغرب ما كتوفرش عندهم الجراره، يمكن لكم تصوبوها غير بالجراره ديال البيتزا ولا بالموس، راه كتجي حتى هي زوينه.
هنا البنات كنطلقوا بكميه وافره كما قلت لكم باش كتيبس لكم واحد شويه ما كتعذبكمش في الخدمه. هنايا نبداو ندير 1 2 3 4 5 نقطعو فيها 2 3 4 5 كنقطعو 1 2 3 4 5 كنقطعو فيها. هانتوما كنفتحوهم كنجيبو هاد الجوج نحطوهم على هاد الجوج هكايا. غتبقى لنا وحده نجيبوها هكايا ونقرصوها ونقلبوها على الفتحه اللي عندنا ونقرصو. نعاودها معاكم نحلوهم نحطو جوج على جوج وهادي كندخلوها هكا ونقرصوها وكنقلبوها العجينه ديالنا كنقرصوها كتكون هكا تشبكات معانا. هذه البنات بخمسة الشرطات 5 كنقطعو فيها. انا البنات راه كنبغيوها شويه صغيره فسيه الشبكيه الفسيه كتكون شويه صغيره. البنات نصوبو ديال 6 كندير 1 2 3 4 5 والستة هي اللي كنقطعو فيها. كنحلو وكنبداو كنحطو هكايا جوج على جوج وكنرجعو نقلبو هاد الجوج كنحلوها هكايا. كنحلو العجينه كنلاقيو هاد الريوس الفوقه كنقلبوها كنحلوها هكايا. نعاودها معاكم كنديرو 1 2 3 4 5 و6 كنقطعو فيها. كنحلو العين ديال الشبكيه ديالنا هكايا. كنبين لكم باش تعرفوا كيفاش تحطوه. هانتوما كنحطو جوج على جوج كنرجعو هاد الجوج كنحلو لهاد العين كنهزو هادي بهاد الطريقه وكنقلبوها كنوقفو هاد. بالنسبه للشبكيه ديال 4 كندير 1 2 3 الرابعه كنقطعوها كندير نحلوهم كنهزو هاد الجوج هادو كنحطوهم على الجوج نحلو هادي كنحلو العين كنهزو الطرف الفوقانيه كنلصقوها هكايا كنقلبوها كنشدوها مزيان هكا. البنات نكمل لا كونتيتي اللي عندنا كامله كنبداو نستفوها في لاطه كنستفوها هكايا في لاطه وكنخليوها تنشف مزيان معانا وعاد كندوزو للمرحله ديال القلي. المهم نكمل انا لا كونتيتي اللي عندي ديك الساعه نرجع معاك. بالنسبه للبنات التشبيكه ديال الصبعان اللي رجعت دابا جديده كتجي بحال الوريضه حتى هي الشكل ديالها زوين. سمحوا لي راه مشى لي الصوت عليها كنهضر هكايا. المهم كنلويو على الصبع الاول كما كتشوفوا جوج دورات وتحاولوا تكون مرخوفه كندوزو الصبع الثاني كنلويو عاوتاني والصبع الثالث وكنقرصو حتى باقي العجينه كيكون عندنا كنقرصوه مع العجينه وكنحاولوا نخرجوها بشويه من صبعنا. عليها قلت لكم خصها تكون مرخوفه واحد شويه وكنقرصوها في الجناب حتى كتكون معنا الشبكيه ديالنا. نعاود معاكم كنديروها في الصبع الاول وكنلويو جوج ديال الدورات
غير ما يكونوش البنات مزيرين باش يخرج لكم من صبعكم. كنديروا 2 دورات، كنزيدو الثالثه على الصبع الثاني، وكنزيدو الرابعه على الصبع الثالث، وكنقرصوا العجينه اللي كتبقى لينا كنقرصوها مزيان باش ما كتحناش، وكنقرصوها في الجنيبات بحال شباكيه عاديه، كنبقاو نحلوها باش كتجينا الشكل ديالها مزيون. بالنسبه للشكل الثالث البنات اللي غنصوب معكم هو الشكل ديال بابيون، كيجي رائع من المعسلات اللي رائعه بعدا. انا زوينه، كتجي خفيفه، ويمكن لكم تزيدوها في اطباق الرمضانيه ديالكم. نفس العجينه هانتوما كما كتشوفوا كنقطعوها مستطيلات، نحاول نكونوا قد وكنبقاو نقرصوها من الوسط، كنجمعوا الوسطاني كنقرصوها حتى كتجينا بحال بابيون. حتى هي كنخليوها بحال الشباكيه كتنشف، موراها كنقليوها وكنعسلوها وكنزوقوها بالجنجلان. طريقه سهله، كنتمنى يعجبوكم هاد الافكار. هنا البنات كما كتشوفوا انا ساليت لا كونتيتات العجينه اللي عندي كامله بالاشكال ديالها المختلفه اللي درت. مهم كنخليها كتنشف واحد شويه، وفي هاد الاثناء هادي راه غادي نمشي نحط الزيت سخن لي ونرجع معكم. بالنسبه للعسل البنات اللي غنستعمل هي هذه، كما كتشوفوا راه ثقيله. هذه البنات صوبت فيها قالب ديال السكر مع يطرد الماء، خليتهم ليله كامله باتوا حتى داب داك السكر. لغد لي زدت عليها 2 عواد القرفه وحامضه مقطعه، وسديت عليها المده ديال 3 ساعه، وعاد رجعت ساعه قبل ثلث، وراه عاد رجعت حليت عليها. حتى تلقاو داك الحامض رجع بحال كراميل، يعني رجع فيه بحال كراميل. صافي كتحيدو داك البيضات القرفه وداك الحامض، كتزيدوه شي 4 ولا 5 ديال الحبيبات ديال المسكه الحره غير هكاك، وصافي كتخلطوه شويه وتخليوه يبرد. انا هنا راه دفيتو واحد شويه باش زاد تطلق. عندي الزيت كتسخن، هانتوما كتشوفوا درت مقله كبيره واحد شويه، درت الزيت فيها هانتوما، هي بدات تسخن لي. صافي في هاد اللحظه هادي غنبدا نلوح الشباكيه ديالي. هانتوما نقصوا واحد شويه البوطه باش طيب لنا ما تخطفش، ونعمروها مزيان. نحاولوا نبداو باول وحده حطينا، يعني اول حده بدينا بالشبك ديالها. هانتوما البنات هنا البنات راهي مع الفلاش والضو مجهد، راه كتبان هكاك مي راها محمره بزاف، يعني خصها تكون محمره باش ما كتجيناش ما طايباش بحال ما طايباش. المهم